في المغرب ما يزال الشعب المغربي يعاني الأمرين ويتخبط بين الفقر والتهميش وإهمال نظام المخزن الغارق في وحل التطبيع على حساب كرامة رعيته. عبد الجبار بن يحيى. ايش نقولوا؟ يا ربي يفرج علينا، يا ربي، يا ربي يفرج علينا، يا ربي يفرج علينا. رانا موتى وحنا حيين، هاي دفنونا وحنا حيين، العرب خلينا فوق العرب. انا عندي 4 سنين ما كليتش الحوت. عندنا شهرين ما دوشناش. ما عندنا لا طريق لا غاز لا ماء، وراهم يحوسوا يركبوا لنا سوايع في الحيط وما كاش الماء. احنا رانا نموتوا بكوليرا. رانا ملي استقلينا مش نازل المدرسه، رانا في 40 عام، الحياة راها منعدمة هنايا. هنايا رانا مخصصة في كلش، في الطريق، في الماء، في الغاز، في اي حاجة. الله غالب، اليوم كاين اللي راه يبات بلا عشاء، رانا اليوم في حاله خطيرة. ما راهي فيه حتى حاجة، شوف، ولا طريق ولا لمبة ولا ماء. ما كاينش الماء، ما كان والو، ما كان لا ماء لا روقارات لا طريق، ما كان والو. الضوء ما كاش. الغاز ما تهضرش عليه، في الحلم هذيك نتاع الغاز. ونطلبوا زيكو ونطلبوا الماء ونطلبوا الضوء ونطلبوا الطريق، راهم خاصين في كلش. رانا مغبونين في الطريق، ورانا من استقلال ما نخدموا حتى حيه، ورانا عينا نتشكو، رانا عينا نبكو، رانا عينا نتشفعوا لكم، رانا الميت ما نلقوش حتى منين ندفنوه. كل مرضنا واحد في الليل والله مسكين واحد يقص الصباح ندوا بينه وبين خلقه الى مات الله يرحمه. الناس راها في الغبينه، الروقارات راها في 20 عام كيما هاك تسيل، امراض خطيرة، واش رانا مازال ما استقليناش، رانا قاعدين كيما رانا. هنا ما استقليناش كاع، ما ناش كاع نقول كاع ما جزائريين. لا.